اهلا وسهلا الفريزات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ صحتكم لاباس؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين مزيانين في احوال جيدة، ورمضان مبارك سعيد. نتمنى ان شاء الله تكونوا كدوزوه بخير وعلى خير ان شاء الله يا رب العالمين، وتقبل الله منا ومنكم ان شاء الله. غبرت عليكم البنات، وغير سمحوا لي وصافي. والله العظيم راه هاد البديه ديال رمضان جاني العكز التصوير صراحة ديال الله، ولكن اليوم قلت والله حيد حيد بالك غادي نصور المتابعين ديالي باش ما نغبرش عليهم، ولا لا يخطيكم عليا والله يكبر بكم. وراني ديما معكم في الانستغرام، نتمنى تدخلوا عندي. اللي ما دخلش عندي الانستغرام يدخل عندي، هو هذا اللي كيبان على الشاشه. مرحبا بكم والف مرحبا. ايوا المتابعين، الروتين ديال هذا النهار هذا ثالث يوم في سيدنا رمضان. اش غنقول لكم؟ شهيوات خفاف ظراف. صراحة راني ما شاركتش معكم المقادير باش نجي نقولها لكم نيشان. انا راه غير دايرة روتين، يعني داكشي اللي وجدت وصافي، اما المقادير راني ما مشاركاهمش معكم، وزربت شوية الفيديو باش ما يجيكمش طويل. واخا انا عارفه الكبيدات ديالي كتقولوا لي سميه وانت غا طولي لنا الفيديو، راه كنحمقوا عليك وكنبغيوك تبقاي معنا بزاف ولا لا يخطيكم عليا. ايوا المتابعين ديالي، عجنت العجينة كيف ما شفتوا ديال الخبز ان شاء الله المعمر، ودزت غسلت الماعن. اش غنقول لكم، انا راه من النوع اللي الحاجة اللي رونتها دغيا ندوز ليها، ما كنبغيش يتراكموا عليا الماعن بزاف. واش كاينه شي وحده بحالي او لا؟ لا، ايوا جاوبوني في التعاليق، قولوا لي واش نتوما بحالي او لا من النوع اللي ما كاين غير جبد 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 حتى مورا الفطور، عاد ديك الساعة نبداو نغسلوا في الماعنات. انا المهم هكا كنفضل انني نخلي الكوزينة نقية حتى باش يبقاو ليا غير الماعن ديال الفطور فقط. المهم اللي طيبت فيها كنزرب عليها كنغسلها، هذا ما كان. ايوا المتابعين كي دايرين؟ ياك كلشي مزيان؟ ايوا هذا الروتين هذا صراحة كنشاركو معكم وانا فرحانة فرحانة بزاف بزاف، لانه ضيفه عزيزه، واخا صراحة ما خصنيش نقول عليها ضيفه، جاية من الديار الفرنسية من فرنسا. تحية ليها كبيرة ومتتبعه ديالي غزاله، ومن عائلتي الحبيبة ديالي، بنت عمتي. ايوا هنايا البنات راه باقي ما جاو، مع بحكم ان الوالد والوالدة ديالي مشاو باش يجيبوها من المطار. المهم هاد النهار هذا هو فاش جاو، نضنا انا واختي تعاوننا كل واحد فينا شنو دار. المهم راكم عارفين لا بدا من العوين ولا لا يخطي عليا اختيتو، الله يحفظها ليا يا ربي. صافي كل واحد دار حاجة، ووجدنا صراحة الفطور شي حوايج بحال هكا الكريب المالح والحلو، وجدناه شوية بكري. عرفتي دابا راه هادشي اللي كنصور معكم وكنطيبوه راه البنات راه غادي تكون شي 3 د العشية. صافي حنا 3 د العشية راه حنا صافي بادين بعدا في التطياب ديال الكريب، فهمتوا؟ يعني كيبقى غير داك الوقت ديك نص ساعة هكا قبل ما يأذن، كيبقاو غير ديك الروتوشات صغيورين، حضر هكا وهكا وهكا وصوب هكا وحط الطبليله. المهم كيبقى داكشي خفيف ظريف. حنا سبقنا، المهم حيدنا الكريب مع كان عندنا بالكثرة، هذا علاش. المهم طيبت كيف ما قلت لكم الحلو والمالح. انا ما شاركتش معكم المقادير لانه كلشي الحمد لله المغربيات ديالنا، المراة كاع بصفة عامة المسلمة، كلشي تبارك الله عليهم كيعرفوا يطيبوا ما شاء الله عليهم، كلشي في اليوتيوب. المهم انا غير شاركت معكم الروتين ديال هذا النهار بلا مقادير بلا حتى شي حاجة. صوبت حتى بيتزا كيف ما كتشوفوا، بالطون عادية، صراحة جات زوينة صراحة ديال الله. شوفوا كنشكر راسي، فهمتي؟ الا ما شكرتونيش نتوما نشكر راسي انايا. كنضحك معاكم، انا عارفاكم الكبيدات ديالي والله. المهم انا البنات راه هذاك الخبز العجينة اللي عجنت في الاول اللي شفتو في الاول ديال الفيديو، دابا كنقرصها باش نعمر ان شاء الله الخبيزات ديالنا. صراحة بالنسبة لهاد الحشوه هذه، كانت شيطه بعدا من البارح، كانت شيطه صافي ودرتها في الثلاجة. دابا غادي نعاود نعمر بها الخبيزات، حيت البابا انايا عنده بيتزا هو هاد الخبز العامر كيحماق عليه. حنا كنقولوا ليه صحاب الرشيديه خبز الحرور، كيحماق عليه هو بابا. هذا هو الوجبة الرائعة عند الوالد ديالي واللي ضرورية في الفطور، هذه ضروري ما يمكنش تخطانا حنايا في هكا شي نهار. ولا هو حيد عليه داكشي ديال البيتزا وداك البريوات وداكشي، قال كيقول لك داكشي انا ما عنديش معانا، عطيوني خبز الحرار هو اللي كيبغي. صافي خليتهم على جنب باش يطلقوا شوية، باش عاد من بعد غنعاود لهم التكراس. هنا البنات دزت عاوتاني الكريب الحلو، كما كتشوفوا انايا كندهنو هنايا بالشوكولاط الاسود، ومن بعد غادي ندير ليه البنان. هكا 4 ديال الدويورات ولا 5، المهم على حسب صافي. وكنطويهم وكنجمعهم انا. المهم حنا راه كنصور معكم وعاطينها للضحك والنشاط في الكوزينة مونسيني. كنسالي شوية من الكوزينة كنعاود عاوتاني نمشي جهة محمود، ولا محمود يجي لعندي ماما ماما هزيني. واحد اللحظة بقى عليا ماما بغيت نركب في ظهرك، ركبته في ظهري حتى قلت راه نعس، مشيت باش نحطه فوق الناموسيه باش يكمل نعاسو هو يفيق، قال لي لا بغيت نبقى في ظهرك. ايوا ما شاء الله وصافي. هادو هما الوليدات الله يحفظهم ليا يا ربي. ايوا هادشي اللي كاين البنوتات دياولي، الغزالات دياولي، الميمات دياولي، حيت كل وحده والعمر ديالها. حيت شحال وحده كتقول يا سميه ما تبقايش تقولي عافاك اختي غير البنات البنات راه كيتفرجوا معاك الميمات، كيتفرجوا معاك كبار والصغار، فهمتي؟ حيت كتقولي البنات كيجيب لي الله كتهضري مع شي بنيتات صغيورين وانا راه غير الفم وما جاب كيقولوا قبلوا عليا وصافي الكبيدات، ولا لا يخطيكم عليا. ايوا ها نتوما راه كل واحد عنده خير في دارو. انا غير هاد النهار هذا شاركت معكم الطبلة ديالنا وصافي. اما راكم شفتوا راه يومين هادو ولا ما عرفت 3 ايام ولا ما عرفت شحال ما حطيت شي فيديو صافي، وقلت نحيد العكز هاد النهار هذا ونصور معاكم واحد الحاجة. بالنسبة لهاد القفيطين هذا اللي لابسه، حيت غنبان لكم بدلت، مشيت للماريو عند ماما بان لي قفطانه وانا نقول راه نلبسو. وبالنسبة لديك الجليليبه اللي شافوا البنات، كانوا شافوها فاش كنت في ميغا مول، شحال من وحده كتقول لي سميه اختي فين خديتيها؟ هذيك البنات ماشي ديالي حتى هي، راه ديال ميمتي، هي اللي عطاتني باش نلبسها. مع قالت لي راه بغيتي تمشي دابا انت تلعبي ال patinage وهذا غادي يجيك البرد، لبسي هذه. المهم هي لبساتني على ذوقها الله لا يخطيها عليا. هذيك البنات راه خدات الثوب بوحديتو ودفعته للخياطه، خيطت ليها هذا ما كان. وحتى هذا القفيطين هذا انا راه مشيت للماريو وهزيته، فهمتوا؟ هذا ما كان. ايوا كيف ما كتشوفوا هذه هي الطبلة ديالنا. المهم بيتزا حاولت انني نحيد، ما كانوا 2 طباصل، حيدت وحده باش نلقى فين نحط الخبز العامر كما كنقولوا حنايا خبز الحرور. صافي انا هنايا وريتكم كيفاش كيجي من الداخل. انا راه عارفه تبارك الله كلشي كيعرف يصاوب هادشي، تبارك الله راه اليوتيوب عامر بهادشي دابا ديال الطبخ وهذا موجود ما شاء الله، القنوات الكبار والصغار كلشي الصلاة على النبي، كلشي ما شاء الله عليهم كيعرفوا يطيبوا وكيعطيونا افكار جديدة. هذا كيف ما كتشوفوا هو الكريب المالح، وهنايا راه غادي نقطع معكم باش تشوفوا الكريب الحلو. المهم اللي قلت لكم معمر بالبنان، هادشي اللي كاين. وكيف ما كتشوفوا السفوف والى اخره. المهم الناس اللي غايقول لي سميه فينا هي الحريره، الحريره البنات راه كاينه. هذا الكريب هذا راه ما دايرش فيه البنان حيت انا ما كناكلوش، داكشي علاش ما درتش البنان فيه. الحريره البنات راه كاينه، غير ما بغيتش نحطها دابا، حنا كنخليوها هي الاخرانية. هنا البنات صافي الدن وكسرت صيامي انا الاولى، ولكن راه كاينين معايا حبابي راه ضروري، راه غير حيت ما بغاوش يبانوا، هذا علاش بنت غير انا. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا اللي غادي نقول لكم هو تهلاو في راسكم وبسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه.